نكملوا على الكوريكسيون ديال ليكزيرسيس. كنا وصلنا باغي نحسبوا لا ديستانس ار او كاري. دونك هاد التريونغل هذا دونك بيثاغور ار او كاري ايغال لا ديستانس او ام او كاري اللي هي اكس او كاري. بقاتنا لا ديستانس او ا ما عندناش. دونك الا جينا لهاد الكاري هذا اللي عندي هنايا، دونك هاد لا ديستانس هادي اللي هي ا او ها هي هادي. الا كانت هذه هي ا غتجيني هذه هي ا سور 2 وهذه ا سور 2. دونك ا او ايغال ا سور 2 او كاري بلس ا سور 2 او كاري دونك ايغال ا او كاري سور 2. دونك ار او كاري ايغال اكس او كاري بلس او ا او كاري. ها هي دي عندي بقاو ليا لا سوم ديال لي فيكتور يونيتير. دونك اشنو غنعمل لهم؟ عندي هاد لا ريبريزونطاسيون اللي عندي هنايا. قلنا الفيكتور يو ام ها هي الفيكتور يو ام نجو ناخذ الفيكتور يو سي ام، ناخذو سيميتريك ا بارابور او سونتر بارابور لاكس. غتجيني يو سي ام هي هادي. الا كانت هاد لونغل هادي الفا غتكون هادي هي الفا، وحتى هادي الا كانت هادي الفا غتكون هادي هي الفا. دونك هادي هي الفا. دونك يو سي ام بلس يو ام ودونك لا سوم ديال هاد لي دو فيكتور راه الي سويفون اي. دونك يو سي ام ايغال الا كان هذا جي، افترض كان هذا جي، غتجينا يو سي ام ايغال كوسينوس الفا كوس الفا سويفون اي بلس سينوس الفا سويفون جي. يو ام ايغال كوسينوس الفا سويفون كوسينوس الفا سويفون اي موان سينوس الفا سويفون جي. هاد لي دو فيكتور اللي هما سيميتريك. دونك غتجينا هادي غتكون هادي هي موان جي. دونك لا بروجيكسيون هنايا ولا بروجيكسيون هنايا. دونك الا درت لا سوم ديال هادي مع هادي يو ام بلس يو سي ام ايغال غيمشي السينوس مع السينوس غتجيني 2 كوسينوس الفا اي. دو ميم الا خديت يو دي ام و يو بي ام، الا خديت حتى يو دي ام بلس يو بي ام حيت هما دي فيكتور سيميتريك غتجيني حتى هي 2 كوسينوس الفا فوا اي، حيت ميم ديستانس و ميم اونغل اللي عندي هنايا. دونك هاد لا سوم ديال لي 4 فيكتور يونيتير اللي هي هادي بلس هادي بلس هادي كتساوي 4 كوسينوس الفا اي. دونك غنرجعوا لهنايا، هادي راه ما هي الا 4 كوسينوس الفا فوا اي سويفون اي. دونك لا فورس توتال راه سويفون فيكتور يونيتير اي. بقى ليا اشنو اخر؟ بقى لي كوسينوس دو الفا ايغال كوا كوسينوس دو الفا من لهنايا. كوسينوس دو الفا ايغال هاد لا ديستانس اللي هي ا او ايغال ا او سور لا ديستانس هادي اللي هي سور هاد لا ديستانس هادي اللي عندي. دونك كوسينوس دو الفا كوس الفا شنو كيساوي؟ كيساوي لنا هاد المحادي ليها اللي هو اكس لا ديستانس اكس اللي هي او ام لا ديستانس او ام سور هاد لا ديستانس هادي اللي هي ار. ار اشنو قلنا على ار؟ قلنا هي اكس او كاري بلس ا او كاري سور 2 هاديك ار او كاري على بويسونس ان دومي. ها كوسينوس الفا راه ايغال ا اكس سور ار وعوضنا ار ديالها. دونك غنرجعوا لا فورس توتال. شنو قلنا على لا فورس توتال؟ ايغال كوا؟ ايغال كيو فوا كيو 0 سور 4 بي ابسيلون 0 فوا ار او كاري ايغال كيو فوا كيو 0 sur 4 p epsilon 0 fois 1 sur r au carré. اشنو قلنا على r au carré؟ قلنا r على au carré هي 1 sur x au carré plus a au carré sur 2. هذه هي r au carré. بقات لي هذه هي 4 كوسينوس الفا. دونك 4 fois 4 كوسينوس الفا اللي هي 4x sur x au carré plus a au carré sur 2 à la puissance 1 demi suivant le vecteur unitaire i. Donc égal à Q 4 Q0 sur 4P epsilon 0 fois X sur X au carré A au carré sur 2. Donc 1 fois 1 demi ça fait 3 demi suivant le vecteur unitaire I. Donc la force totale en fonction de x, c'est-à-dire à la distance m كتفاري هذا distance m الا كانت هنايا كتكون عندها لا فالور x الا كانت m هنا غتكون واحد لا فالور x. دونك لا فورس كتفاري suivant x suivant la position ديال le point m فين كاينه لا شارج q 0. دابا الا جينا نديرو ليتود ديال هاد لا فونكسيون هادي f de x la variation ديال la force
en fonction de x. اشنو غنجي نديرو دونك هذه كونستانت لا فالور ابسولو دو كيو 0 x au carré. دونك الا جيتو ديرو التراساج ديال هاد لا فورس هذا ليتود ديالها دونك راه باينه كون x طون فيغ لانفيني راه هاد لو تيرم هذا كامل طون فيغ 0 ها x en fonction de f de x. pour x égale à 0 la force égale à 0 في الانفيني راه كتمشي للانفيني ومن بعد غديروا ليتود بلا ديريفي غتجيكم دايره بحال ما هكذا وفي هاد لو بوين هادي بالضبط كتكون لا ديريفي ايغال ا 0 ا سور 2 بور اكس ايغال ا سور 2 هنا فين عندكم داك المماس الافقي طونجونت اوريزونتال اللي هنايا فين كتكون لا ديريفي ديال لا فورس بارابور ا اكس ايغال ا 0. دونك باش تحصلوا على هاد لا كورب هذا غتحسبوا لا ديريفي ديال هادي وتشوفوا هنايا كتكون هنايا كرواسونت هنا دي كرواسونت وديروا لي ليميت دونك بحال شي بروبليم ديال الباك. دونك غنكونوا سالينا هاد ليكزيرسيس هذا على لا لوا دو كولون والكالكول ديال لا فورس الكتروستاتيك. الا عندكم شي كيستيون ولا شي حاجه تقدروا تخليوه في لي كومونتير.